حبايبي الله يسعدكم، انا بتصل على عبد الله اخوي بختبره. زين تكلمت بالسناب انا ويونس، بسوي فيه مقلب، بتصل عليه. عبد الله والله ضربوني، في ناس ضربوني، تعال بسرعة اخذوا محفظتي، ولا لا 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 من الكلام ذا كله. الله يستر اليوم. ال book انا بشيل ال book. لا احنا بننزل. انزل خليك ورا السيارة. ال book جيبي. شنو يرد؟ تردد تتصل فيه بعد. هو هذا رقمه صح؟ ايه. شنو يرد؟ انا اللي خفت الحين مو هو. اخوك يبي يموت، رد. لا. الو عبد الله وينك؟ بالغرفة. عبد الله في واحد عند باب السيارة قاعد يقول يضرب القزاز يبين يفتح الباب. منو؟ ما اعرفه ما اعرفه ما اعرفه. عبد الله فتح الباب. عبد الله عبد الله يلا تعال عبد الله. جاي جاي. امسك امسك امسك. عبد الرحمن، عبد الرحمن ايش فيك؟ اشوف عينك وخر وخر. يا الله. طرحت انا مقلب. يونس تعال. لا لا عبد الله تكفى يونس. لا ابو المقالب الخايسة. والله عيني عبد الله، والله جد جد جد، والله عيني. قفل قفل السيارة قفل السيارة.